صحيح. الأصل في طبيعة الخيل هو الهروب، والخيل تدافع عن نفسه عن طريق الهروب وليس عن طريق الهجوم. ولكن لو اضطر أن يهجم، يعني ما يقدر يهرب، بيهجم عليك، وحتى هجومه عليك يعتبر هروب باتجاهك. هذا أتكلم عن المخلوقات الأخرى، يعني تصرف الخيل مع المخلوقات الأخرى. كون الحصان يهجم على حصان هذه نقطة أخرى، لكن الخيل لما تتعامل مع مخلوقات أخرى وسيلة دفاعها هي الهروب. ما استطاع يهرب بيرفس، ما استطاع يرفس بيواجه ويهرب باتجاهك. لكن لحظة ما يهجم ويعض، عقب ما يهجم ويعض ويتوطن لقدامه ينحاش مرة ثانية. فغريزته هي الدفاع عن نفسه عن طريق الهروب. الخيل اللي فيها طبع الهجوم هذا الطبع مكتسب بسبب سوء التدريب والتعاون، ما له دخل بالحصان. صح بعض الخيل تكتسب الطبع ذا أسرع من بعض، بس يبقى الطبع مو بطبيعة.